هذا اللي راح نشتغله. هنا عندي كركش 4 اصابع او 10 سنتيم راح يصير القياس مال الكركش. انت اليوم اذا فصلت من هنا 135 وراح تخلي الكركش هو هسه 35 وضفت له كركش 10 سنتيمات صار 45، يعني طويل اطول من القلبية مالتها. فاحنا اليوم شو نسوي؟ ناخذ قياس ال 135 ونرسم عليها. هسه هنا راح اجي شو اسوي؟ راح اجي انقص. شو انقص؟ اليوم عنده بالرياضي 4 اصابع اللي هي 8 سنتيم، هاي راح نقلل من القماش. هاي قبل لا تخلي الباترون، هاي اللي قللناها منين؟ من القماش. راح شقلل بعد؟ ايش قد عندي الكركش؟ الكركش ايش قد عندي؟ عندي 10 سنتيم. انا كنت ظن اسمع وياك على التعليقات. اللي عندي 10 سنتيم، نقصنا ال 10 سنتيم هنا. شوف ايش قد فرق، فرق هواي. هسه الباترون وين راح اخليه؟ راح اخلي الباترون هنا بهاي الطريقة. ليش؟ ليش خذيت هنا الباترون؟ هنا انا خليت الباترون عندي وراح اجي افصل على الباترون. شوف ايش قد فرق. ليش حرامات يروح الطول جوا وخشي وفصل وهاي وبعدين كله يروح؟ لا، تفصل منه. صارت عندي قلبية قصيرة، يعني ايش قد صار طولها؟ تدري ايش قد صار طولها؟ صار طولها 117 سنتيم. زين انت قلت لي 135، يلا خلينا نحسبهن. ضفنا 10 سنتيم واربع اصابع، خلينا نقول 8 سنتيم، يعني صارت تعويضه عندي شنو؟ بالردانات، ماشي، بالردانات اللي عندي وكركش اللي عندي صار عندي رجعت القلبية كلها 35. شلون هذا راح شو يصير عند ردانات، وهذا اللي خذينا منه القماش شنو هو؟ الكركش. فهسه عوضت عنده هاي المسافة بالردانات وبالكركش، يعني فصلناه على هاي الطريقة مالتنا ما اضبط. واضح عندك؟ افتهمت علي؟